خرافات الشيعة. خرافات الشيعة. خرافات الشيعة. قال رسول الله لفاطمة: اعلمي يا بنتاه إن الله سبحانه وتعالى يأذن في كل يوم وليلة ل100,000 من الملائكة أن يهبطوا إلى الأرض ويزوروا الحسين سلام الله عليه، ثم لا يؤذن لهؤلاء إلى العام، إلى القيامة، يعني ذول بعد ما يجون. ماذا يفعل هؤلاء؟ يكتبون أسماء زوار الحسين وأسماء آبائهم وأمهاتهم وعشائرهم، حتى ألقابهم من يا عشيرة، يكتبون ذلك في قائمة ويذهبون بها إلى السماء. هؤلاء إلى يوم القيامة يصلون، يسبحون، يذكرون الله، ويجعلون ثواب ذلك كله لأولئك الزوار الذين سجلت أسماءهم في تلك القائمة. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.